وسكارة في كاع l'Algérie، ربحنا النيجيري ومشينا للنهائي. اخوتنا الجزائريين، ما يبقاش فيكم الحال، جبنا لكم السروال ديالكم من عند نيجيريا، راه كنتو خليتوه تمايا، جبنا لكم، انتقمنا انتقمنا. هذه فضيحه. شوف شوف الورقه، هذه الدليل، هذه مهزله لك 10. l'arbitre شرا بكل وضوح، هذه المؤامره. اسمع، راه واضح، هذه فضيحة قدام الملايين. المغرب المغرب ال Maroc، واش تحبوني نسكت؟ لا لا لا، هذه مهزله. قطعوه، اقسم بالله هادو اذا ربحتوهم بسقوا لي فوق وجه ال Maroc. ما نساوش داك المهرنيط ديال حفيظ الدراجي، شنو قال؟ نيجيريا لم تكن الليلة نيجيريا، نيجيريا زعما ما كانتش في نهارها. طز عليك وطز على نيجيريا. ناري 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 ناري. الاخوان، بيني وبينكم العزاء في الجزائر. بعد اول حاجه، مبروك للمنتخب المغربي على التاهل الى النهائي، انجاز عظيم. من سنة 2004 ما تاهلناش النهائي الاخوان، وهذا انجاز كيديروه الدراري صراحه، لا اللعابه لا وليد الركراكي لا القجع. يعني الكره المغربية كنشوفوها انها غاده في تقدم، تبارك الله عليهم الاخوان. الجزائر عندهم العزو. الجزائر سيدي كانوا موجدين الحلوى باش يحتفلوا من بعد ما يتقصى المنتخب المغربي، ولكن القوة الهاربة من 36 الكليخ ما فكروش انه هذا راه المغرب. ما تكونوش كتفكروا من المؤخرة ديالكم الجزائريين، ماشي التاني يكون فيكم هذا الحقد هذا. حنا حيا شرينا ايطو، شرينا كاميرون، دابا شرينا نيجيريا، القجع شاري كلشي، الكاس غيعطيو لينا من دابا. وصاحبي راه حنا كنلعبوا كره، راه كره كتلعب هذيك صاحبي، ماشي غادي يلعبوا غيهزوا الكاس غادي يقول لنا هاكو ال Maroc خذوا الكاس حيت نتوما منظمينو هاكو. واش نتوما شوية لاباس؟ واش تفرجتوا في الماتش البارح ديال نيجيريا والمغرب؟ واش شفتوا اللعب شحال كان قاصح؟ شفتوا اللعب شحال كان قاصح؟ لعبنا 90 دقيقه، 120 دقيقه، وفرات غير ضربات جزاء. ما نكونوش اصاحبي حتى لهاد الدرجة هذا مكلخين. فكروا شوية بال logique، فكروا شوية بال logique. نتوما لعبتوا ماتش مع نيجيريا، ما لعبتوش وبقيتو كتبكاو، حيت automatiquement psychiquement الدماغ ديالك ملي كتدخل انت كتقول ناري واقيلا الحكم غادي يظلمني، واقيلا هادي، كتدخل خايف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، انت داير في الذهن ديالك انك راك لاعب في واحد البلاد اللي معاديه للجزائر، غتدخل مدعوق صاحبي، غتدخل خايف، وكتقولوا حيا نتوما كتضغطوا لنا على المنتخب ديالنا، من يجي من يلا وصل المنتخب بغيتو ديروا ليه السحر. À part ça، يعني درقات الصورة ديال الملك محمد السادس وتشجيع تحقيقات، وبان انه الوفد ديال الجزائر هو اللي درقها. يعني نتوما داخلين للمغرب باش تخلقوا واحد الفتنه، يعني ما داخلينش على اساس انكم تلعبوا كره، كونوا اكيدين. يعني حتى علاش المنتخبات الاخرين من يدخلوا ما كاينش شي حاجة تصدرات منهم؟ نتوما استقبلناكم احسن استقبال، ياك؟ قلتوا لا حيا ما ناكلوش التمار، ما نشربوش الحليب، حيا ال Maroc دايرين السحر، دركتو الصورة ديال الملك محمد السادس، شفرتو الكره، بلتو لينا في الملعب، شركتو ولا مزقتو الاوراق النقدية المغربية كداعي وانه القجع شاري كلشي، كداعي وانه الحكام ضدكم. نتوما مالكم اصاحبي؟ نتوما مالكم اصاحبي؟ وهذه ما لعبناش معاكم، كنا لعبنا معاكم كنا مصيبة كحلة، كنا ما جامعي فاريه معاكم، كنا ناري المغرب، ناري سحروا لينا، ناري داروا اللعابه، ناري هادي، ناري بيتو ما باتوش في l'hôtel، باتو في الزريبه. شوف، حنا كيف ما كيقولوا تربيه الملوك، تربيه الملوك الاخوان، كنكرموا الضيف ديالنا. نسيت واحد القضيه، الصحافة ديالكم، الاعلام ديالكم، بلا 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 بلا، صحافة شنقريحه، مالكم اصاحبي تتوما؟ مالكم جيتو ضيفناكم ريحتو حيا اوطيل عادي، اوطيل عادي، ماشي البلاصة فيها الظلمه. لا وحش يسير ولا طير يطير، وطالق live لقناه النهار. اخوان الجزائريين، فكروا ولو تفكروا شوية بالمخيخ ديالكم، حيت راه وليتو كتفكروا بشي حاجة اخرى. تبارك الله عليكم، ومبروك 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 المنتخب المغربي، وتحياتي ونهاركم مبروك.